السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا أول فيديو عندنا بالنسبة للشابتر ديال إيكواسيون ديفيرونسييل بالنسبة للأناليز على الموقع www.exomaro.com. ألوغ غادي نشوفوا أول حاجة في هاد البارتي هادي نشوفوا الانتروديكسيون ديال إيكواسيون ديفيرونسييل، يعني غادي تكون شي حاجة بسيطة، التعريفات إكسيتيرا. الحصة الجاية إكزاكتومون ندخلو في الكور. ألوغ تبعو معايا. غنشوفوا أول حاجة لا ديفينيسيون ديال ايكواسيون ديفيرونسييل، ثاني حاجه لا ديفينيسيون ديال السوليسيون، ثم لا ريزولدر، ثم ايكواسيون ديفيرونسييل لينيير اكسيتيرا. الديفينيسيون نحطوهم لكم هنا لتحت وانا كنشرحهم. الوغ نبداو اول حاجه وهي لا ديفينيسيون ديال ايكواسيون ديفيرونسييل. فوقاش كنقولوا ان واحد الايكواسيون انه ديفيرونسييل؟ on appelle ايكواسيون ديفيرونسييل توت ليكواسيون، جميع ليكواسيون اللي غادي نلقاو فيهم اون فونكسيون انكوني y دو فالور اكس. حيت كنقول y راه فونكسيون، يعني حيت كتب لك انا y هكا انت راه تعرفها ان فونكسيون دو لا فالور اكس، يعني y دو اكس. يعني اكزومبل نقولوا ان هذه كتساوي لنا y كتساوي لنا اكسبونونسيال 6 اكس. صافي فهمتوا؟ يعني ان هذا سي ان فونكسيون، y سي ان فونكسيون. سي تري بيان، تبع معايا مزيان. الوغ قلنا ان نعطيو لي زيكزومبل باش نفهموا. اكزومبل بالنسبه للايكواسيون ديفيرونسييل، لان عندنا انواع. كاينه ايكواسيون ديفيرونسييل دو اوردر 1، دو اوردر 2، دو اوردر 3، دو اوردر 4 اكسيتيرا. الوغ نشوفوا اول حاجه دو اوردر 1. اكزومبل ها هي y بريم دو اوردر 1 بلس اكس y بلس اكس كتساوي لنا اكزومبل 0. صافي دونك هنايا دو اوردر اش هادي دو اوردر 1. علاش؟ لان فيها الاشتقاق الاول، حيت كنقولوا بريم يعني اشتقاق. هذا سي ان اشتقاق الاول ماشي اس. صافي يعني هذه سي ان ايكواسيون ديفيرونسييل دو اوردر 1. صافي سي بيان. الوغ الا كتبت لك انا بحال هكا اكس اس 3 y سكوند الاشتقاق الثاني اكس والاشتقاق الثاني هو y زائد 4 y. الوغ هذه شنو تقول لي؟ لا زيرو. الوغ شنو تقول لي؟ هذه ايكواسيون ديفيرونسييل دو اوردر اش دو اوردر جوج. كتشوف الاكبر، صافي اللي كبير فيهم. هنا اوردر 1 اوردر جوج، كتشوف لي اوردر الكبير. صافي الماكسيموم هو جوج. سي بيان. نشوفو دو اوردر 3، يعني هذيك هكا ايغريك ها هو دو اوردر 3. راه ماشي ضروري خاصها تكون بريم ونقصو لها وحده يكون الشي متابع، لا تقدر ما يكونوش هادو. اكزومبل بحال قلتي ايغريك الاشتقاق الثالث زائد اون ديريكتومون نديرو 5 ايغريك بحال هكا زائد 6. هذه سي ان ايكواسيون ديفيرونسييل. ايكواسيون ديفيرونسييل المهم دو اوردر. كنشوفو اكبر اوردر هنايا طنطا هي 3. سي بيان. صافي وإلا كان هنا بلاصة 3 كانت 4، مكنديروش 4 هاد الخطوط، كنديرو هكا بحال قلتي 4 ونديرو بين قوسين، يعني الاشتقاق الرابع ماشي الاس. الاس ما كنديرش بين قوسين. صافي كتكون اوردر 4 اكسيتيرا. إلا بدلنا لها 5 كتكون اوردر 5 اكسيتيرا. صافي سي بيان. هذا هو لا ديفينيسيون ديال الايكواسيون ديفيرونسييل. الوغ شوفوا الحل. الحل هو انك تلقى y. هذا هو الحل ديال الايكواسيون ديفيرونسييل. الوغ نعطيكم اكزومبل. غنقولكم montrer que y كيساوي لنا اكسبونونسيال ناقص x ياك، et y كيساوي لنا اكسبونونسيال 3 x et un solution de équation différentielle suivant les y seconde plus moins juge y prime moins 3 y. صافي يبقى زيرو. الوغ نديرو التعريف بعدا ديال لا ديفينيسيون ديال السوليسيون. لا ديفينيسيون ديال السوليسيون مابقاش كنقولو هاد السوليسيون الا تحققوا جوج حوايج. الا كانت كما نكتب لكم التعريف هنايا. اول حاجه الا كانت اف وهي y دونك في هذا المثال هذا هو الحل. اف هو الحل. الا كان اف اي كا فوا ديريفات سور ار، يعني هاد y هاد الحل هذا كان معرف في المجال اي. فاش معرف لا فونكسيون ديالنا دونك نقدروا نشتقوه الاول، يعني اننا نقدروا نشتقوا اشتقاق الجوج الاشتقاق الاول سي سامبلومون. صافي يعني هاد الحل هذا نقدروا نشتقوه. واش اكسبونونسيال قابله للاشتقاق؟ وي هي قابله للاشتقاق في ار، نقدروا نشتقوها اس ان. صافي سي بيان. هذا هو الشرط الاول. والشرط الثاني اننا غادي نعوضوا y سكوند و y بريم دونك غادي يعطينا 0. صافي سي بيان.
الوغ هادو هما جوج دو كونديسيون ديال لو سوليسيون ديالنا بالنسبه لايكواسيون ديفيرونسيال. الوغ سي سامبلومون باش اننا نعوضو خاصنا نحسبو، دونك نبداو بالاولى، نبداو بايكغيك، غنحسبو لها الاشتقاق ديال بريم كتساوي لنا الاشتقاق ديال اكسبونسيال هي ناقص اكسبونسيال ناقص اكس، اي نحسبو لها الاشتقاق الثاني، دونك غنحسبو لها الاشتقاق الثاني يعني ناقص مع ناقص يعني زائد اكسبونسيال ناقص اكس. غادي نجيو نروبلاسيوها هنايا، دونك الاشتقاق الثاني ها هو يعني اكسبونسيال ناقص اكس ناقص جوج، الاشتقاق الثاني ديال ناقص غتولي زائد اكسبونسيال ناقص اكس ناقص 3 اكس y. شكون هي y؟ هي اكسبونسيال ناقص اكس ايكال زيرو. نشوف اش غيساوي لنا زيرو، دونك هادي ناقص هادي تعطينا ناقص جوج اكسبونسيال ناقص اكس زائد جوج اكسبونسيال ناقص اكس ايكال زيرو، دونك هادي تمشي مع هادي، دونك كتساوي لنا زيرو. دونك هاد y هادي سي ان سوليسيون ديال هاد الايكواسيون هادي ديفيرونسيال. سي تري بيان. الوغ نشوفو ليكزومبل الثاني. الاكزومبل الثاني حتى هو بسيط، ها هو y كيساوي لنا اكسبونسيال 3 اكس. سي بيان. الوغ غنحسبو له الاشتقاق ديالو، y بريم غادي يعطينا الاشتقاق ديالو، غادي يهبط الاشتقاق ديالو هو 3 اكسبونسيال 3 اكس. دونك الاشتقاق الاخر الاشتقاق السكوند يعطينا 3 تنزل 3 في 3 9 اكسبونسيال 3 اكس. الوغ غنروبلاسيوها هنايا في الايكواسيون ديالنا ونشوف واش سوليسيون ولا ما سوليسيونش. غتعطينا 9 اكسبونسيال 3 اكس ناقص جوج فوا 3 اكسبونسيال 3 اكس ناقص 3 اكسبونسيال 3 اكس. دونك عوضنا y بالقيمه ديال اكسبونسيال 3 اكس. الوغ هادي في هادي غتعطينا 6 ناقص 6 ناقص 3 يعني ناقص 9، يعني تعطينا ناقص 9 اكسبونسيال 3 اكس. هادي مع هادي غتساوي لنا زيرو، دونك هذا سي ان سوليسيون كما شفنا ان y الاولى و y الجوجه سي ان سوليسيون ديال ايكواسيون ديفيرونسيال، وكنستنتجو هنايا ان الحل ديال ايكواسيون ديفيرونسيال ما كيكونش اونيك، يعني كاينين نقدروا نلقاو عدد كبير من الحلول، صافي عده حلول صغيره بالنسبه للايكواسيون، ولكن هناك ما يسمى بالحل العام، يعني سوليسيون جينيرال او ما يسمى ب الريزولت، يعني الحل العام. كيفاش غنلقاو الحل العام؟ وهو كنلقاوه بدلالات كونستانت، صافي بدلالات واحد الثابته. اكزومبل نعطيو انه y بريم، عندنا واحد ليكواسيون نسهلوها y دو بريم كتساوي لنا 5 اكس او كاري زائد 6 اكس زائد 7. صافي قال لك وجد لي الحل العام، يعني لا ريزولت ديال هذا. الريزولت ديال هذا سي سامبلومون الوغ في داك المثال الفايت الحل العام ديال هذاك هو هذا، هو اس اكسبونسيال ناقص اكس زائد اس اكسبونسيال 3 اكس. هذا هو الحل العام ديال y. صافي الحل العام ديال الفونكسيون اللي شفنا قبل ديال y دو بريم ناقص جوج y بريم ناقص 3 y. هذا هو الحل العام. صافي سي سامبلومون هاد سي ان كونستانت سي 1 و سي 2، يعني الا غيرتي هنايا عوضتيها بخمسة بثلاثة غتعطيك الحل، 7 3 يعطيك الحل، 8 3 يعطيك الحل، 9 10 يعني عدد كبير من الحلول، وهذا كيجمعهم يعني كيتسمى ريزولت. هذا راه ما كتبتهاش دونك معليش. صافي اكزومبل بحال هاد الايكواسيون هادي، صافي بغينا نجبدو الحل. الوغ الا بغينا نجبدو الحل ديال هذا نحسبو لي زانتيغرال، لان شوف ايكواسيون ديفيرونسيال لا باز ديالو هو لي زانتيغرال، خاص تكون فاهم الانتيغرال سامبل. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو الانتيغرال ديال هذا الاول، ها هو الانتيغرال دو دي بريم شنو غادي يعطينا؟ يعطينا اكس بريم. صافي حنا لقينا اير بريم، غنديرو الانتيغرال ديال هذا. الوغ الانتيغرال ديال هذا شكون هو؟ دونك اكس او كاري الا درنا لها الانتيغرال يعني تعطينا اكس أس 3 على 5 على 3. صافي سي بيان. باش الا اشتقينا هادي اصاوب 3 تمشي 3 مع 3 وي زائد 6 الانتيغرال ديال 6 اكس او كاري على جوج، سي بيان زائد 7 اكس زائد كونستانت. علاش كونستانت؟ لانها بريميتيف لان ما كاينش لي بور. سي تري بيان. حنا جبدنا y بريم، دابا غنجبدو y. باش نجبدو y كنديرو الانتيغرال الثاني ديال y بريم يعطينا y كيساوي الوغ غنديرو الانتيغرال عاوتاني ديال هذا 3 غتنزل
دونك غتولي لنا 5 إكس أس 4. دونك 4 في 3 شحال؟ 12. 12 زائد دونك 2 على هذاك هي 3. صافي هنايا تبقى 3 إكس أس 3 تنزل ياك سي بيان. دونك غتعطينا 1. دونك زائد 7 الدالة الأصلية ديال إكس وهي إكس أو كاري على 2 زائد إكس اس 1 بلس كونستونت الثاني. سي بيان. هذا هو كيتسمى لانتيغرال جينيرال، كيكون بدلالة لي كونستونت. صافي سي تري بيان. راه كاين الشروط لو كونديسيون باش تلقاو هاد اس 1 و اس 2 كيعطيهم لك البروف في ليكزام. نديرو اكزومبل باش تفهمو مزيان. اكزومبل اخر اللي غادي ابليكي لنا هادشي. يلا نقولو حنايا عطانا واحد الايكواسيون ديفيرونسييل، هاد ليكواسيون ديفيرونسييل هي y سكوند كتساوي لنا 5 اكسبونونسيال ناقص 2 اكس. صافي حنا راه كنبسطو حيت هذا تعريف هي ديفينيسيون. هاد الاول هذا كنعطيو لا ديفينيسيون من بعد نشوفو ليكواسيون ديفيرونسييل مختلفين اكسيتيرا ولي ميثود كيفاش نحلو. دونك بحال هذا راه بسيط، راه باين باش نلقاو y راه بسيط. غنديرو الانتيغرال الاول والانتيغرال الجوج. صافي راه باينه. هنايا باش تلقى دوك الكونستانت كيقولك البروف كيعطيك واحد الشرط، واحد لو كونديسيون. كيقولك اكزومبل بحال y 0 راه كتساوي 1 اي y دو 0 راه كتساوي 3 اكزومبل. صافي انت كتجبدهم. دونك كتجبد هذيك عندك هذا دير لها لانتيغرال. ها انت y سكوند كتساوي لنا لانتيغرال ديال 5 اكسبونونسيال ناقص 2 اكس. 5 تخرج بريميتيف غتخرج، هذا سي ان بريميتيف. الداله الاصليه ديال هذا راه باينه. الداله الاصليه ديال هذا راه تساوي لنا 5 يعني تساوي لنا ناقص 1 على 2 اكسبونونسيال 2 ناقص 2 اكس. وي الا شقينا هذه تعطينا هذه، الا شقينا تهبط ناقص 2 اكس ناقص مع ناقص و 2 تمشي تبقى لنا اكسبونونسيال 2 اكس. سي تري بيان. ولكن ما نساوش بلس كونستانت لان هذا سي ان بريميتيف ما كاينش لي بون. هادشي راه سي سامبلومون راه بسيط. راكم شفتوه في لانتيغرال سامبل 5 على 2. صافي دونك اللي ما فاهمش لانتيغرال سامبل خاصهم يفهموا لانه هو لا باز ديال ايكواسيون ديفيرونسييل. داكشي علاش كتطبقوا لانتيغرال سامبل عاد كتجيو ايكواسيون ديفيرونسييل. سي تري بيان. هذا الحل الاول. دونك شوف معايا واش نقدروا نلقاو سي ان. وي دابا نقدروا نلقاو سي ان. باش غنلقاوها؟ لان هنايا هذا شكون هو؟ هذا هو y بريم. ياك y بريم كيساوي الاشعاع ديال y سوبونت اكسيتيرا. يعني هذا هو y بريم. ها هو هذا هو y بريم اللي لقينا. صافي عندك هنا y بريم في اللحظه كيساوي 0. يعني y بريم في اللحظه كيساوي 0. دونك كيساوي ناقص 5 على 2 اكسبونونسيال x نعوضوها بالزيرو لان هنايا عوضناها بالزيرو. دونك 0 في 2 يعني 0. ها هي 0 بلس كونستونت 1 شحال كتساوي لنا 3. صافي سي بيان. ولا نديروها 0 باش تبسط علينا بلا ما نبقى نحسبو كذا. نديرو 0 باش نبسطو. صافي إيكال 0. صافي دونك اكسبونونسيال 0 كتساوي لنا 1. دونك غتبقى لنا سي 1 غادي تساوي لنا 5 على 2. حنا جبدنا سي 1 ساوت لنا 5 على 2. صافي سي تري بيان. دابا غادي نكملو لانتيغرال ديالنا. سي 1 ساوت لنا 5 على 2. حنا نديروها 5 على 2. صافي الوغ غنديرو لانتيغرال عاوتاني ديال هذا. ها هو y كيساوي، ها هو السوليسيون، هذا هو الحل. ياك كيساوي لانتيغرال ديال y بريم اللي كيساوي لانتيغرال ديال شحال كيساوي ناقص 5 على 2 بالزربالة. لانتيغرال ديال هذا ناقص تنزل وجوج يعني 2 في 2 4 اكسبونسيال ناقص 2 اكس. صافي زائد 5 على 2 اكس. صافي زائد كونستانت ما نساوهاش سميوها سي 2 كونستانت لان بريميتيف. سي تري بيان. الوغ باش نجبدو هذا بسيطه. عندنا في اللحظه y كيساوي 0 يعني نعوضو هذا بالزيرو. دونك هذا يمشي لنا بالزيرو تبقى لنا 0 تبقى لنا 5 على 4 زائد هذا تمشي للزيرو زائد سي 2 شحال كتساوي لنا؟ قلنا 0. صافي يعني 5 على 4 هادشي هنا يعني ناقص 5 على 4. سي 2 كيساوي ناقص 5 على 4. سي بيان. دونك نعوضوها هنايا. دونك سي 2 نعوضوها بناقص 5 على 4. سي بيان. هذا هو الحل لي ريزيدغ يعني الحل العام. ها هو الحل العام هو هذا. حنا جبدناه. ما كاين عندنا
ما كاينش عندنا لي كونستونط. علاش ما كاينش عندنا لي كونستونط؟ لان عطانا الشروط لو كونديسيون سي سامبلومون صافي. دونك هادشي راه غير تعريفات بساط باش اننا نضبطوا هاد الحوايج في الحصص الجايه ان شاء الله، باش نشوفوا لي ميثود كيفاش نشوفوا ليكواسيون ديفيرونسيال المختلفين ياك اللي صعاب. دابا هادو شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف صافي. دابا نشوفوا اخر حاجه وهي ايكواسيون لينيير. فوقاش كنقولوا ان هاد ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير؟ ونعرفوا ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير توت لي ايكواسيون دو لا فورم اللي كيتكتبوا على هاد لا فورم هادي ax1 في y ax2 y بريم اكسيتيرا حتى لان. باش نفهموها اجي نعطيو لي زيكزامبل باش تفهموا الحاجه كيفاش كاينه. فوقاش كنقولوا لينيير؟ لان هادشي مهم بزاف في الحصه الجايه، في الحصص الجايين ان شاء الله هادشي راه مهم بزاف. اكزومبل الا عطيتك انا ايكواسيون بحال هكا x او كاري y سكوند ياك ناقص 5 كتساوي لنا 5 x او كاري. حبيتي شنو قلنا؟ ناقص y كتساوي لنا 5 x او كاري. هادي كي دايره؟ هادي واش لينيير ولا ماشي لينيير؟ لينيير. علاش لينيير؟ لانها كينطبق عليها الشروط اللي عندنا هنا. ax ها هي x هي ax في y سكوند، هنايا ax y يعني 5x. نعطيو اكزومبل اخر بحال قلتي جوج y سكوند زائد y الشق الثالث زائد 5 y بريم كيساوي لنا اكزومبل 0. هذه ايكواسيون حتى هي لينيير لان كينطبق عليها الشروط الاتيه. باش تفهموا مزيان غادي نديرو شي وحدين نون لينيير. لو نون لينيير كيفاش؟ بحال قلتي 5 y بريم ياك زائد 3 الين y كتساوي لنا x. دونك هذه ايكواسيون ديفيرونسيال فيها y اكسترا، ولكن المشكله عندنا الين ما خاصهاش تكون الين امبوسيبل. دونك الا كانت الين y راه ما عندناش هنا شي الين y، دونك هذه كتسمى نون لينيير صافي، يعني ماشي لينيير صافي. سي تري بيان. عطينا اكزومبل اخر الا كانت بحال قلنا الا كانت بحال هكا. دونك شوف معايا 5 y سكوند زائد y في y بريم ياك بحال هكا زائد x y كيساوي لنا 1 صافي. الا لاحظتي هنايا y في y بريم هذه ما خاصهاش تكون، اما تكون y بريم بوحدها اما حيدها ليا تكون y. هنا ما كايناش شي حاجه سميتها y في y بريم ولا y في شي حاجه، دونك هذه نون لينيير. دونك هادو هما الحالات الثانيه. الا كانت الاكسبونسيال y حتى هي نون لينيير. الا كانت الاس حتى الاس اكزومبل باش تفهموا الاس، الا كانت عندنا y ها هي الاشتقاق الثالث زائد x او كاري في y بريم، وداير لك هنايا هاد y بريم ديك اس 2 ولا اس 3 ولا اس 4، هادي راه نون لينيير بلس y كتساوي لنا صفر، هادي نون لينيير صافي. الوغ فهمتوا لوكا ديال نون لينيير؟ يعني خاصهم يكونوا بحال هكا، تكون 5 x في y وي، ماشي تجي ودير لي هنايا y في y سكوند، دونك هادي نون لينيير. ولا دير لي الين y ولا اكسبونسي y اكسيتيرا، هادو كيتسموا نون لينيير. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه صافي. نون لينيير راه باينه صافي. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم. الوغ دابا شفنا لي ديفينيسيون، شفنا تعاريف بساط الحل سوليسيون ريزودر ايكواسيون لينيير، لا ديفينيسيون ديال الايكواسيون ديفيرونسيال. الوغ نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الثانيه بالنسبه لايكواسيون ديفيرونسيال. نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم.